اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا الناس الطيبة، كل عام وانتم بخير. حدثني شوية سبيقه باه نعودوا عارفين. هلال وبرشوم. فقط. هذا واش فيه؟ فيه هذيك الخفيشه. خلاص خطاتك دوك عليا انا، يكون فيها اللال وبارشو، هذوك ذاك انا نجبدهم، راه عندي سكانر تاعهم. كريسه مازوت، شحال راه ماشي؟ ماشي 353. هات لي رقم الهاتف الشيخ بالبني. 06 96. 06 96. 82. 82. 72. 72. 14. 14. عيطوا عليها بالبناي، قال لكم موتور وباطا و suspension زينة، فيها واحد الخبيه هنا الداخل، صالوها نظيف زينة. يا ابني كليو فراشة ادعمكم يا ابني، فيها طواء، فيها كاع الاخرين. اللهم صل على الحبيب، الله يرزقنا ما خير ان شاء الله يا رب. وهنا فيها طابلو ثاني تاع بالنتاع، الله يبارك. الداخل قال لكم تاع ال capot، الله يفتح عليك، فيها هذا مسبوق وفيها ال pare-chocs فقط. 2012 العام تاعها. براد الزقايق كاع يمشوها يا طفله. ايه قال لكم يا ولدي راني عاودت الموتور révisé تو. كي عاودت الموتور فرق الغاز، معناتها الميكانيك تاعها الله يبارك، موتور يدور شعره، موتور وباطا و suspension فوقني كاع محطوط. قال لكم ال demi فوقاني محطوط، من ال culasse الفوقانيه محطوط. هيا سكر عليا، تشوف هذا نضرب عليها دوره. هاي عيطوا عليها، رانا هنا في عين وسارة، ولا عيط تحضر ما كاش مشكل. 2012 ايه. طوايف تفتح يتسكر، قال لكم كل حاجة ما شاء الله، الله يبارك. اي هاني رايح لها يا حبايبي حبايبي. كليو هراشه خيرات، اللهم صل على الحبيب. داخل ثاني زينة نظيفة، امورها كاع الله يبارك. مولاها ثاني انسان نظيف، نقيها نتهلي فيها من خدمة للدار ومن الدار للخدمة. هذه حلاوة السيارة. هاي صح، هذه راهي عندنا هنا في عين وسارة، اللي يحب يجي مرحبا به، واللي ما هاي فيها ثاني ناقره هنا تاع فروه ماهيش اللي ضارة. عمار الكسوفي، يا عمار، سي عمار حفظه الله ورعاه. ال pare-brise فيها نقايره هنا تاع ال pare-brise ماشي اللي ضارة، الفوق كاع في نصرة. هاي عيطوا العمار عليها ومرحبا بكم، ورانا في عين وسارة واللي تجي مرحبا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله ويسلمك.